التجويد. طبعا أحكام التجويد إما أن تكون نون ساكنة، وإما أن يكون تنوين، وإما أن يكون ميم ساكنة في المصحف، وإما أن تكون مدود وغير ذلك. فالدرس الأول إن شاء الله: إذا رأيت في المصحف نون ساكنة يعني ليس عليها حركة، ليس عليها ضمة ولا فتحة ولا كسرة، بل عليها سكون. فالنون الساكنة أو التنوين، سواء تنوين بالضم أو بالفتح أو بالكسر، يبقى إذا رأيت في المصحف نون ساكنة يعني ليس عليها حركة، ورأيت إما تنوين بالفتح أو بالضم أو بالكسر، فهنا يتولد عندنا أربع أحكام من أحكام التجويد. الحكم الأول اسمه الإظهار، والثاني اسمه الإدغام، والثالث اسمه الإقلاب، والرابع اسمه الإخفاء. يبقى إظهار، إدغام، إقلاب، إخفاء. اليوم إن شاء الله عندنا الإظهار فقط، نأخذ الإظهار. وما هي حروف الإظهار؟ طبعا احنا قلنا في المصحف، اتفقنا إذا رأينا نون ساكنة يعني ليس عليها حركات، ليس عليها ضمة، ليس عليها فتحة، ليس عليها كسرة، عليها سكون في المصحف. أو رأينا تنوين بالفتح، نحو مثلا بن أو بن أو تن أو تن أو تن، تمام، أو ثن أو ثن أو ثن. كل هذا إذا رأيته في المصحف تنوين بالفتح أو بالضم أو بالكسر، أو رأيت نون ساكنة ليس عليها حركة، فاعلم أننا عندنا أربع أحكام: إظهار وإدغام وإقلاب وإخفاء. فاليوم إن شاء الله عندنا الحكم الأول هو الإظهار. يعني إيه إظهار؟ كلمة إظهار لو قلت لك حاجة ظهرة يعني حاجة بينة. الإظهار هو البيان والوضوح، الشيء الواضح يعني الظاهر. يبقى الإظهار، لما سألنا في اللغة في المعجم وقلنا ما معنى كلمة إظهار، قالوا معناها البيان والوضوح والظهور، شيء ظاهر، شيء واضح، شيء باين يراه الجميع. تمام. اصطلاحا يعني عند أهل التجويد قالوا هو أن ننطق بالحرف اللي هو بعد النون ساكنة وتنوين، يعني ننطقه من غير غنة، من غير غنة كاملة، من غير غنة كاملة. وسنعرف إن شاء الله ما معنى غنة كاملة في الآخر إن شاء الله. يبقى الإظهار عند أهل اللغة هو الوضوح والبيان، شيء ظاهر يعني شيء واضح. اصطلاحا يعني عند علماء التجويد قالوا أن ننطق الحرف المظهر بعد النون الساكنة والتنوين من غير غنة كاملة. ما هي حروف الإظهار؟ حروف الإظهار ست حروف. حروف الإظهار ستة: الهمز والهاء والعين والحاء والغين والخاء. الهمز والهاء والعين والحاء والغين والخاء. يبقى إذا رأينا بعد النون الساكنة، أو رأينا بعد التنوين بالفتح أو بالكسر أو بالضم، رأينا الهمز أو الهاء أو العين أو الحاء أو الغين أو الخاء، على طول نقول هذا إظهار حلقي، هذا إظهار حلقي. يبقى همز هاء عين حاء غين خاء. لو نسيناهم نذكر أو نتذكر هذه الجملة، تقول: إن غاب عني حبيبي همني خبره. إن غاب عني حبيبي همني خبره. تمام. إن غاب عني حبيبي همني خبره. هنأخذ كل أول حرف من هذه الجملة. يبقى إن نأخذ حرف الهمزة، غاب نأخذ حرف الغين، عني نأخذ حرف العين، تمام، حبيبي نأخذ حرف الحاء، همني نأخذ حرف الهاء، خبره نأخذ حرف الخاء. يبقى إن غاب عني حبيبي همني خبره. أو لو كانت صعبة علينا نأخذ هذه الجملة: أخي هاك علما حازه غير خاسري. أخي حرف الهمزة، هاك نأخذ حرف الهاء، علما حرف العين، حازه حرف الحاء، غير حرف الغين، خاسري حرف الخاء. يبقى إن غاب عني حبيبي همني خبره، أو أخي هاك علما حازه غير خاسري. يبقى فهمنا إذا رأينا بعد النون الساكنة أو التنوين رأينا حرف الهمزة
أو الهاء أو العين أو الحاء أو الغين أو الخاء، سواء في كلمة أو في كلمتين. طبعا هذا مع النون الساكنة. أما مع التنوين فلا يكون إلا من كلمتين، لأن التنوين لا يأتي إلا في نهاية الكلمة ويأتي بعده كلمة أخرى. يبقى مثلا نأتي بمثال نون ساكنة أتى بعدها حرف الهمزة، مثل قول الله تعالى من آمن. من آمن، ما ينفعش نقول من آمن. من آمن أصبحت النون غير ظاهرة، غير واضحة. وما ينفعش نقول غنة كاملة. لو احنا نتفق لما قلنا بغير غنة كاملة، يعني ما ينفعش نقول من آمن. من آمن هذا خطأ. نقول من آمن، تكون فيه غنة لكن سريعة، ليست كاملة، ليست كاملة. وأيضا في كلمة واحدة مع الهمز، وهم ينهون عنه وينأون عنه. وينأون عنه، تمام، نون ساكنة أتى بعدها حرف الهمز. ما ينفعش نقول غنة كاملة فنقول ينأون، هذا خطأ. وما ينفعش نخفي ونقول ينأون، هذا أيضا خطأ. نأتي بأمثلة مع حرف الهاء. إن هذا. إن هذا لا نقل إن هذا، هذا خطأ. نأتي مثلا بتنوين بعده حرف الهمزة، عذاب أليم، تنوين بعده حرف الهاء. سلام هي، ما ينفعش نقول سلام هي أو سلام هي، هذا خطأ. يبقى أيضا حرف العين من عمل، هذا مع النون الساكنة. حرف العين مع التنوين أجر عظيم وغيره حيث جاء بقى. حرف الحاء من حكيم مع التنوين غفور حليم. حرف الغين من غل مع التنوين لعفو غفور، تمام. حرف الخاء من خير، هذا مع النون الساكنة مع التنوين لطيف خبير. ما ينفعش أقول لطيف خبير أو لطيف خبير، هذا خطأ، لطيف خبير. يبقى من آمن مع الهمزة، يبقى الهمز والهاء والعين والحاء والغين والخاء. قلنا إن نسيناهم نقول أخي هاك علما حازه غير خاسري، أو إن غاب عني حبيبي أو حفيدي همني خبره. نأخذ أول حرف من كل كلمة في هذه الجملة. يبقى فهمنا الإظهار معناه في اللغة ومعناه في الاصطلاح، وفهمنا ما معنى الإظهار وكيف نطبقه في المصحف. وقلنا حروف الإظهار همز وهاء وعين وحاء وغين وخاء. وإن نسينا ذلك نقول أخي هاك علما حازه غير خاسري، أو نقول إن غاب عني حبيبي همني خبره. بفضل الله تعالى اليوم درس الإظهار. الشيخ أبو علي مشكورا جزاه الله خيرا يلخص ما نقول وينشره على الجروب، جزاه الله خيرا. أسأل الله أن يحفظه وبارك في عمره على هذا المجهود الطيب الجميل الذي يسعدنا به. ربنا يحفظه وبارك في عمره. ونرجو منكم يا أبو علي بدون تكليف أن ترسل لجميع الناس الموجودين معنا في الجروب الواتساب والتليجرام، يعني وإن شاء الله تتولى هذا الأمر. إن لم يدخلوا لمدة 3 حصص إن شاء الله، 3 محاضرات، حاول أن تخرجهم حتى يدخل غيرهم إن شاء الله ويستفيد أكثر. نحن نريد الناس اللي عندهم عزيمة فقط، لا نريد أصحاب الهمة الغير عالية، نريد أصحاب الهمة العالية. ودائما تذكروا من تهيب صعود الجبال يعيش طول الدهر بين الحفر. لا بد أن نكون عندنا إن شاء الله عندنا همة أن نحفظ القرآن كامل بإذن الله تبارك وتعالى معا في هذا الجروب، حتى ولو قلنا 2 فقط، يعني لا يهمني العدد. المهم عندي أن نجد إن شاء الله ناس أصحاب همة عالية، وأنتم إن شاء الله أصحاب همة عالية. كل من معنا في هذه المحاضرة قد حضر معنا في السابق، فإن شاء الله نرجو الالتزام 8:30 يوم الاثنين والأربعاء إن شاء الله من كل أسبوع. المطلوب منا إن شاء الله التحريم من أول السورة إلى الآية 9، ومراجعة من سورة العصر إلى سورة الماعون إن شاء الله، مراجعة جيدة. وأحسنتم، بارك الله فيكم جميعا، ما شاء الله أحسنتم. أي حد عنده استفسار أو سؤال يسأله إن شاء الله.